The Nile has two branches. The Nile has two branches. احنا قلنا بنستخدم have و has للملكية. لما اقول عنده حد عنده حاجة عنده ديت يعني have او has. لو هو مفرد هقول has. لو هو جمع او اي اقول ايه have. The Nile مفرد ولا جمع؟ مفرد. يبقى has. يبقى the Nile has two branches. قالوا بقى نقرا الباراجراف مع بعض. The Nile is the longest river in the world. كلمة world يعني ايه؟ العالم. معنى الجملة ايه؟ نهر النيل أطول نهر في العالم. ها The Nile has two branches. قلنا branches يعني ايه؟ فرع. Two branches يعني فرعان. In Egypt في مصر، فرعين دول في مصر. The Nile is home for يعني ايه home for؟ Mountain League. Mountain League. Many kinds انواع كثيرة. Kinds يعني انواع. Of fish للسمك، في سمك. Birds طيور. And turtles وايه؟ وسلاحف. طيور واسماك وايه؟ وسلاحف. The Nile crocodile التمساح اللي بتاع النيل ده اكبر تمساح. The Nile crocodile lives in the Nile بيعيش في الايه؟ تمساح النيل. التمساح بتاع نهر النيل دوت من اكبر الايه؟ التماسيح. The Nile crocodile lives in the Nile. التمساح بيعيش في الايه؟ في النهر. يبقى النهر بيبقى فيه ايه؟ فيش سمك وبيردس طيور. الطيور بتبقى على نهر النيل. بيردس طيور وتيرتلز سواحف وكروكودايلز ايه؟ تماسيح. كل الحاجات دي بتبقى فين؟ ان ذا نايل. ان ذا ايه؟ ان ذا نايل. يلا تعالوا نقرا مع بعض. يلا. ذا نايل ذا نايل از ذا لونجست ريفر ان ذا وورلد. هات العصا الصغيره دي. ذا نايل هاز ذا نايل هاز تو برانشز in Egypt. Huh? The Nile is home for many kinds of fish, birds, and turtles. The Nile crocodile lives in the Nile. Ha, مين يعرف يقرأها لي؟ تعالي اقرأيها يلا. The Nile is the longest river in the world. The Nile has two branches. Branches. In Egypt. The Nile is home for many kinds of fish. Birds and turtles. The Nile crocodile lives in the Nile. عايزة تقرأي؟ طب يلا بس عشان ما نضيعش وقت. ها ذا نايل. طب يلا بس. ذا نايل ذا لونجست از ذا لونجست. طب ركزي بس معايا. ذا نايل از ذا لونجست ريفر ان ذا وورلد. ها ذا نايل هاز تو برانشز ان ايجيبت. ذا نايل The Nile is home for many kinds of fish, birds and turtles. The Nile crocodile lives in the Nile. خلاص كده. ها بس انا اقرا بقى مع بعض تاني كده بسرعه بس عشان ما نتاخرش. ذا نايل از ذا لونجست ريفر. قول معانا ذا نايل. اول جمله عايزه اقول